صباح الخير. النجمة اللي على علم إسرائيل اللي هي مسماه بنجمة داوود أو ماجن ديفيد اللي هو درع داوود، النجمة دي طبعا بالنسبة لنا هي دولة إسرائيل، هي الشعار بتاعها. كنت عامل فيديو من فيديوهات في أحد المتاحف، وبعدين واحد خد سكرين شوت للباك جراوند اللي أنا كنت واقف قدامه، وقال لي المتحف الموتيفات بتاعته نجمة داوود. إزاي؟ فقلت أنا بعتها لناس متخصصة، فبعتها لكذا حد. ناس ردت عليا وقالت لي ممكن قوي يبقى الموتيف اللي وراك ده نجمة داوود، ما طبيعي المتحف ده اتعمل ايام ما كان في يهود في مصر، وطبيعي انه في حاجات من التراث اليهودي في الزخارف والحاجات دي كلها، ده شيء طبيعي جدا. وناس قالت لي لا، دي زخارف اسلاميه وبتاع وشبه نجمة داوود او النجمة السداسيه. واحده بس قالت لي على فكره هي النجمة السداسيه دي مش نجمة يهوديه او نجمة اسرائيليه، قالت لي دي موجوده من قبل كده في الفن الإسلامي أو في الآثار الإسلامية. قالت لي هتروح جامع الحاكم بأمر الله، هتروح المأذنة الفلانية، هتطلع هتلاقي النجمة موجودة. ما كدبتش خبر بصراحة، يعني تاني يوم رحت الجامع، طلعت المأذنة ولقيت النجمة، صورتها. وبرضو الموضوع فضل شاغل لي دماغي، قلت أدور. قعدت أعمل يعني أبحاث بسيطة كده، لقيت دكتور ريحان، دكتور في الآثار، عامل بحث عن نجمة داوود، وإنه النجمة دي أساسها فن إسلامي أو فن عربي. ولقيت كذا حد بيقول كده برضه. فأنا بصراحة قلت يعني أنا أروح للشخص اللي قال لي كده، أقعد معاها، أتكلم معاها، نفهم منها النجمة دي جاية منين، النجمة دي أساسها إيه. فهنقابل الدكتورة شاهندة دلوقتي، وبعد لما نخلص هنتكلم مع بعض. معايا الدكتورة شاهندة كريم، دكتور الآثار الإسلامية في الجامعة الأمريكية. صباح الخير يا دكتورة. صباح الخير. عايز أسأل حضرتك على النجمة السداسية اللي هي موجودة حاليا على علم إسرائيل، وهم بيقولوا نجمة، بيسموها نجمة داوود أو الشيلد بتاع داوود. هل النجمة دي ليها وجود في الآثار الإسلامية اللي عندنا في مصر؟ هي لها وجود، وهي ظهرت لأول مرة، أو على الأقل يعني الأثر اللي موجود اللي هو في الدولة الفاطمية، فموجود على المأذنة. ده في أنهي جامع؟ في جامع الحاكم. جامع الحاكم. في جامع الحاكم بأمر الله. فموجود، وده اتبنى في سنة 990 إلى 1010، يعني في أواخر القرن العاشر. النجمة بقى، النجمة اللي هي بيطلق عليها نجمة داوود، دي موجودة، أنا شفتها في جوامع، في جامع الحاكم بأمر الله، وأعتقد في مناطق تانية يعني. هل النجمة دي وجودها قبل ما يتم استخدامها من اليهود ومن الإسرائيليين بعد كده؟ بص، على حسب معلومات ان كلمة نجمة داوود دي ده تطور حصل في القرن ال17. الاسم ده نجمة داوود معنى ديني، دي انا معرفش غير ان هو كلمة نجمة داوود اللي هي بقت رمز لليهودية، ان ده ما كانش موجود في الفترة من دي حاجة زمان. جديدة، دي حاجة من القرن حوالي 16 او 17، مش متأكدة بالظبط امتى، بس يعني اكتر في الوقت انا كنت الحديث. قريت انه في ملك اسمه شارل الرابع، كان في دولة اسمها بوهيميا اللي هي عند براغ سنة 1354 حاجة زي كده، وهو اول واحد خلى اليهود بتوع المنطقه لما جم يحاربوا معاه عمل لهم علم، والعلم ده كان فيه النجمه دي وحاجه زي كده. بس ده كل ده بعد كمان، ما كل ده في القرن 14 كمان، يعني ده بعد الفتره اللي احنا عندنا النجمه وموجوده ومنحوته على الحجر وفي مأذنه، يعني ده كل ده بعد كده. فعشان بنقول هي امتى خدت هذا الشكل الديني، ده اللي انا ما اعرفش. انا على حسب معلوماتي ان هي بالنسبه لنا احنا في الفن الاسلامي ده شكل هندسي. طب بالنسبه للاشكال النجوم، عشان في شكل النجمه موجود كتير قوي في كموتيف في الاثار دي. لا، ما هو موجود في الاثار القبطيه كمان،
موجود في الآثار اليهودية كمان. فهو الشكل اللي هو الجيومتريك ده موجود في يعني في كل في كل الزخارف اللي موجودة، مش بس في الزخارف الإسلامية. وش معنى الجيومتريك بالذات؟ ما هو بقول الجيومتريك لأنه هو بالنسبة للفن الإسلامي فكرة أي شكل ملهوش بداية ونهاية. هو طبعا في الحالة دي الجيومتريكال باترن ممتاز، لأن الجيومتريكال باترن بتقدر تزود له في كل الاتجاهات، زي فكرة الأرابيسك. ما هم استعملوا برضو الأرابيسك بنفس الفكرة دي، إن هو مفيش بداية ومفيش نهاية. عند الهندوس ليها معنى ديني. شيفا اللي هو الذكر، الاله الذكر، ومش عارف والانثى. وعند المورمون برضو بيعتبروا انه اللي هم طائفه من طائف المسيحيين بيعتبروا انه ربنا بيكلم البني ادم والبني ادم بيكلم ربنا. بس مش عارف، انا ما اعرفش في الاسلام اي ربط بالشكل ده. يعني انا على الاقل بالنسبه لي انا كنت لما بشوف ده كفن، ان هو ده فن بيستعمل، وفن الجيومتري من اهم الفنون على الاقل في العصر الاسلامي. وقلت السبب هو علشان هو بيرمز الى، مش عايزه اقول الى الاله، استغفر الله العظيم، لكن هو بيرمز للانفينيتي، لا نهايه بالظبط. تمام. ده طب هل في اماكن تانية النجمه دي موجوده فيها في مصر؟ يعني لو انا كده بالذاكره انا عارفه ان موجوده في القبه، في لو جيوشي فوق القبه من جوه، اللي في المقطم فوق، في القبه برضو من جوه باسم محمد وعلي. تمام. يعني أيوة. علي في النص ومحمد من بره. كنت قريت كان في دكتور برضو في الآثار اسمه دكتور ريحان. قريت ان هو كان في هو بيقول في قلعة الجندي اللي هي في راس سدر بناها صلاح الدين. وبيقول انا ما شفتش الصورة، بس هو بيقول انه في محراب هناك، وفي برضو النجمة دي موجودة هناك، نجمة سداسية يعني. لا، صلاح الدين بعد الفاطميين. بعد الفاطميين. طبعا بعد، هو اللي خد الحكم من الفاطميين. يعني احنا كده الحاكم وهو اقدم حاجة عندنا. الحاكم هو متهيألي اقدم حاجة عندنا. الشكل الهندسي ده، شكل النجمة السداسية دي، موجود في الفن المملوكي. لا، قبل المملوكي. قبل المملوكي. لا، من الفاطميين. اسف. موجود في الفاطمي. قبل استخدامه كنجمة على من الإسرائيليين أو من اليهود أو من على حسب يعني قبل ما كلمة نجمة داوود دي تظهر في التاريخ. يعني هو ده اللي أنا قريته، إن الكلمة دي نجمة داوود، إن ده تطور بتاع القرن 16 أو 17. اوكي. وقبل كده بكتير قوي كان الجامع الحاكم ما كان طبعا كان موجود. ميرسي يا دكتوره. انا بس هطلب من حضرتك حاجه بقى، يعني والناس بتتفرج علينا عايزين نروح المتحف الاسلامي مع بعض. يا ريت. انا اللي بجد. لا بجد قوي قوي. صحيح. خلاص نخلص الصيف ونروح المتحف الاسلامي ان شاء الله. ميرسي ان شاء الله. ميرسي. بس يا سيدي، وهي دي حكايه النجمه السداسيه اللي قبل ما يستخدمها الاسرائيليين، ومن قبلهم قبل ما يستخدمها مجموعة من اليهود في القرن ال14 كشعار ليهم، كان الفاطميين بيزينوا بيها المساجد. هل كان ليها استخدام قبل الفاطميين؟ احتمال طبعا، بس كحالات فردية. حسب كلام الأثريين مفيش مجموعة في المنطقة بتاعتنا استخدمت النجمة دي قبل الفاطميين. دي حكاية النجمة، ولسه في حكاية الفلافل، وفي حكاية الحمص، وحكاوي كتيرة قوي. التاريخ اللي بيتنسي بيتسرق، وعشان التاريخ ما يتسرقش اعرف تاريخك واحكيه. صباح الفل.